بغيتي شي حلوة دواز اتاي اقتصادية وسهلة وبواحد الكمية وفيرة، تابعي معايا الفيديو غادي تنال الاعجاب ديالكم وكتجي هشيشه وفي المتناول. ربع زبدة مارغرين، كاس ونص العنبه ديال سنيده، واحد ال vanille، شوية ديال الملحة. كنمعسو هكا يعني الزبدة يعني حتى كتنسجم ليا مع سكر سنيده. كنضيفو كاس ونص ديال الزيت النباتية طبعا، وكنحركو وكنضيفو جوج بيضات وكنجمعو جميع هاد المكونات، وكنضيف هاد الشوكولاط اللي كيكون vermicelle وجوج خمارات حمرين، ومن بعد كنضيف الدقيق. كنحاولوا غير نجمعوا مع العجينة، ما غاديش نعجنوها حتى كنحصلوا على هذا القوام. كنجيب واحد الطبسي كنديروا فيه شوية ديال السكر سنيده، كنديروا هكا كويرات وكنفندوها في سنيده. كنجيبوها الطابع، انا اختاريت هذا الطابع اللي كيجي بحال الشمس، يمكن لكم ديروا اي طابع عندكم، كيبقى لكم الاختيار. صافي كنكور هكا وكنستفوا في واحد الصفيحه اللي كتكون مدهونه بالزيت اولا مفرشه الورق ديال الطبخ. وكندير هاد الشوكولات اللي كيكون خاص بالكوكيز في الوسط هكا كتزين، كندخلها للفران 180.